مشان الله. مشان الله. وسيم الاسد. ايه. اخر 4 سنين 3 مرات شرب على روحي عرقي، قلت فطس. اخر مرة ثالث يوم من معركة عمل حفلة، قال فطس جميل حسن. ولا شو بدك تقول له هلا؟ هلا شو؟ قل له جيتك من الاخرة. انا ماشي على الطريق، قلت الزلمة ايش صابه؟ فصل. تراوي من الصبح اموره خالصة، بس ما كنت عم بحكي لك. لا اله الا الله. يا ربي ما قتلك، قسما بالله العظيم. دخلنا في التحرير قالوا لي هون يشرب عرق، وقال فطس جميل حسن، وحط البطحات وعملوا احتفال للصبح. بعد بيومين وقتها قالوا انه جميل قتيل. بعد بيومين عود شافني صرت في حمص. لا وشو طلب منك؟ شو طلب منك؟ قال لي يوم العيد، قال يوم العيد. ايام العيد. شو بده؟ شو بده؟ انا رايح افقع. لما اتصل عليك شو بده؟ لك انا غسلك منه طلي. منور منور. عجب هلا اذا رحت لعنده بيعرف هيك بيشوفك؟ لانه مصوج. مصوج ومبخوخ بخة. بعت لي صور دينك. يا رب بدي افقع والله، اقسم بالله قهر الدنيا كلها. قال لك يزور دينك؟ ايش يا دخيل. يجوز يتقل يا كمان، هو حمار كمان بيشرب كثير. لك اتركني من خلاص. صدري بدي يطق. يا بتوقف ضحك يا ماني موقف. والله العظيم صدري بدي يطق. كم مرة عمل حفلة؟ كم حفلة؟ شو ليك؟ هاي لما يضرب على بطنه. يضرب على بطنه. قال جايينكم، اجى صور عند اللفتة في ادلب جايينك قال لي. اختصرنا عليه الطريق والله مشان ما نعذبه. والله مشان ما نعذبه، مشان ما يجي ويتعذب نحن جينا لعنده. لا والله راسي صار يجع. خلص خلص لفة، خلص بدي اوقف الفيديو. لك ليش ابصر لك تطلب انه انفضح. راسي. شو ما قال لك؟ بجنن. خسر بالله. انا ما شفته الا فارض فارض فارض. يا عم قلت الزلمة خلص، الزلمة خالص. انا بعرف الصبح بس بقى مدري ايش. تذكرت الحفلات، مو عم يضرب على بطنه هيك.